غاضبه علينا، ساعات نجي نعيشوا وجيعه، هذاك ربي ايش قدر. لكن انه انسان يتسبب في وجيعه انسان مخيبها، نقولوا احنا مخيبها. برشا تفاصيل باش ناخذوها الحقيقة مع ام تناشد اليوم السلطات، تناشد المسؤولين للتدخل العاجل. مطلبها الوحيد تقول اليوم يلزمني ندفن ولدي، والحقيقة عندها الف حق. تفاصيل ناخذوها مع الام. الو، صباح الانوار. صباح الخير. شنو احوالك يا مدام؟ الحمد لله، الحمد لله. نقولوا لك ان شاء الله البركة فيك قبل كل شيء، قبل ما نجموا نحكيو في اي تفصيله. الحمد لله، احنا نقولوا الحمد لله، ربي اختاروا. ان شاء الله البركة فيك، وان شاء الله والله تعازينا الكبيرة، وما نجموش الحقيقة قد ما نحكيه وما نجموش. موقف الحقيقة صعيب برشا انت تعيشه، لكن الله يرحمه والله ينعمه. خلينا نمشي واحدة واحدة. ميسالش نقول اسمك مدام صفاء؟ ميسالش ناديه. ناديه، سامحني. مدام ناديه، اليوم انت تدخلت معنا قبل في حلقة القناص، وكنت اعطيت برشا مواعظ واعطيت برشا معناها كلام، وقلت ولدي ان شاء الله ربي يشفيه. خلينا نحكيو شوية ساعة على الحادثة متاع الوليد الله يرحمه والله ينعمه، قبل ما نمشيو لتفاصيل السبيطار. باهي، ولدي نهار اثنين مروح من خدمته، يجري بالسكوتير نتاعو، مش يجري درجه قوية. خرجوا في الزولاد هكا، تفجع منهم بعد. تقلب ودخل في ال poteau نتاع الضوء، معناها طاح وحده، لا دزوه لا حتى شيء، ولا ضربته كهرباء ولا ضربه حتى. هزته الحماية، كي هزته normal هزته السبيطار باش يقولوا حادث. كيف طلبوني اني ومشيت حضرت انا باش نخلص في ال guichet، قلت لهم قريحات، قلت لهم لا لا، ولدي عادي وحده. خلصت معناها بال carnet، عنده la PCU وخلصت بها عادي. ولا حتى شيء. قالت لي سوي وضعيتك في السبيطار، خاطر احنا عملنا كيم ديالات. مشيت سويت وضعيتي وقلت لهم اللي هو معناها حادث عادي، وعملت التزام حادث عادي. حادث عادي. نطالب حتى حد باي حاجة، خاطر قضاء وقدر. قضاء وقدر اللي صار لولدك. صحيح. هما في السبيطار المهدية هزوه لسهلول. هزوه لسهلول على اساس ما فماش matériel كافيه، ما فماش بلاصة. هما هزوه. هزوه لسهلول. قعد شهر ولدي، ونهار حتى طلبوني قالوا لي ولدي توفى. اما انا شهر كامل نمشي ونطلع على ولدي ونشوفه، ليامات الاخرى كي تعبوا ولاو يدخلوا لي، ندخلوا نقرا له شوية قران ونمس ونحكي معاه ونروح. صحيح قعدت شهر كامل، لكن كل نقول يا ربي كل يوم ما المهم ولدي يبرى ويرجع لاباس. هو عمل عملية مدام؟ نعم، هو عمل عملية في سهلوله. اول نهار هزوه سهلوله، عملوا له عملية على صدره. عملوا له عملية على صدره، وبعد تالي رجعوه للمهديه. عمل له عملية على كرشه. وقعد نهارتها غادي، وفي المغرب عاودوا هزوه لسهلول خاطر لقاو له بلاصة غادي. واضح. حصيلو كي كلمونا نوصلنا على هلا حد قالوا لي ولدك توفى. بعت راجلي وراجل اختي، راجل اختي الاخرى مشاو على اساس باش يجيبوه. باش يجيبوه. قالوا لا معناها فما اوراق وحكاوي، عملنا كل شيء. اجراءات كل شيء، حبوك عمل التزام اللي هو ولده ما عملش حادث. ورقة من المنطقة نتاع حوادث تاع البوليسيه حاسبينه اللي هو زاد مش حادث. معناها التزمتوا بالاجراءات الكل وكنتوا بشفافيه كاملة ولا اللي طلبوه الكل عملناه. مريقل. قالت لك لا، بالنسبة لنا احنا حادث. حادث. مشيت للسبيطار. زاد حكيت معاهم قالوا لا احنا ما عندناش حادث، فهمتني، وبدلوا ال système وبعثوا لهم وتحكي قدامي. قالت لها لا، ديك اموركم انتم اش عملتوا، اما احنا بالنسبة لنا حادث. تدفع 10 ملايين والا مليون وتعمل اخرين كمبيالات. يا اخي هما ادرى منكم بحاله ولدكم وكيفاش صار الحادث، والحادث صار في مهديه. ريت مش عارفه، شاده صحيح مش normal. حتى وكيل الجمهورية نتاع سوسة بحذاها قالت لا. دخلنا المدير، دخلنا المعتمد تاع البلدية، الوالي. شكون هي هذه؟ معناها الصفة نتاعها، الصفة شنو هي الصفة؟ ما نعرفش الحقيقه، هي كاتبه، هي سكرتيره، ما نعرفش في القباضه غاديك ولا ما نعرفش، ما عنديش فكرة الحقيقه. حصيلو توا زادوا امس، انا مشاو نهار لحد لا، ومشاو امس من الصباح حتى 4 نتاع العشية روحوا وعاودوا رجعوا على البلاصه، باقي ما عطاوش. كان تعطينا الفلوس نخرجوه لك تو في الليل، ما نسالش، ما هماش فلوس، لا ما نعرفش الغدوه. قداش المبلغ؟ هما 10 ملايين. 10 ملايين. 10 ملايين اخي، 10 ملايين محطوطين تحت المخدة لاي انسان قابل باش يمشي يهز 10 ملايين. اني برغم هزيت لهم كل شيء، couche، parfum، كل ما طلبوه مني هزيت، حتى دوي المرة الاولى 150 دينار، مرة المشي والجاي والمصروف يعلم بيك ربي، راك صرفت ما صرفت. ايه الحمد لله هذاك الكل يتعدى، شحال يتعدى. المهم ولدك قلنا لاباس، لكن كي ربي اختاروا، كي ربي اختاروا هنا انت دفعت قسط معين، دفعت حاجة للسبيطار في خلال الشهر هذايا؟ لا لا ما دفعتش شيء. ما طلبوكش حتى مليم؟ لا لا، كان كي جاو باش يخرجوا قالوا تدفع ال 10 ملايين والا تدفع مليون ومن بعد الاخرين عملهم كمبيالات. اي تدفع مليون وبعد الكمبيالات، وانت ماكش معناها حالتك ما تسمحش باش تدفع حتى شيء تو. ايوه ما تسمحش. لا باهي، شو عملت حتى اليوم؟ شو عملت؟ اليوم هو كزوا ربي زاد 8 نتاع الصباح، والله اعلم. مازال ما وصلك حتى خبر est-ce que ولدك باش يروح بالفلوس او لا؟ صحيح صحيح. وعملت جميع المحاولات معناها؟ عملنا والله، عملنا كل شيء صدقني، والرد كان لا لا، الفلوس وبعد تخرج. حتى في الليل البارح، حتى البارح تدفع المليون وتعمل كمبيالات تو نخرجوهم لك في الليل. اما ما تدفعش ما نجمو نعملو حتى شيء، كل شيء مسكر. مش عارفه علاش العكسيات، علاش. ما طلبتوش باش بسم الله عليك مدام، نعرفوا ظروفك معناها الحقيقة، وبارك الله فيك اللي دخلت معانا déjà رغم وجيعتك الكبيرة اليوم، لا يزي معناها l'accident ولا يزي اللي ولدك. والله وجيعتي اكثر اني ما فهمتش ولدي. صحيت ولدي من 3 ايام تو ملوح، هذيك اكبر وجيعه بصراحة. وما فما حتى انسانيه وما فما حتى رحمه. مدير السبيطار ما تدخلش معاكم مدامة؟ مدير المستشفى ما تدخلش معاكم؟ ما دخلتلوش؟ اما هي انا سكرت عليهم الباب وما حبت تقبل حد. كيفاه مدير السبيطار وما تسمعوش؟ كلمتها هي الكل ظهر لي ولا انا. راك علاش سالتك شنو هي الصفة اني؟ اي ما نعرفش شكون هي، ما نعرفش، قالوا لي يا سكرتيره ولا كاتبه ولا ما نعرفش تخدم في القباضه ولا. هنا مادام الاوراق راكحه ومادام الاوراق تثبت اللي انت معناها ولدك ماهوش حادث يعني مرور، علاش هي تحب تبدل معناها في المعطيات؟ بالنسبة لنا حادث عرضي معناها حادث اللي يتضربش حتى بالبسكله اي في الشارع معناها accident بالنسبة لنا، هذاك هو القانون نتاعنا. وما فما حتى معناها ابداع لها هي من باب الانسانية انك لا تلتزم. لا مانيش عارفه علاش هذا صحيح ولا قريبه، العباد تحن، العباد توقف، وهي علاش هذا صحيح؟ وما فما حتى بروتوكول الا تدفع المليون وبعد تكمل الاخرين. صحيح. كيفاش باش تكملهم الاخرين؟ كمبيالات؟ ما نعرف عليها كمبيالات. وانت حالتك مدام المادية تسمح؟ والله انا لما حال عندي 3 bon كانوا 4 صغار ولاو لي 4، بس تعرف انت انا قاعدة وراجلي بحر سردينه، ما انا مش معناها مرة فما مرة ما فماش. يرحم بيك، وتو شهر قاعد بطبيعته زاده، ملي تضرب ولده ما نجمش يخدم. على ربي عنده ألف حق، عنده ألف حق. مدام اليوم والله العظيم بكل أسف قاعدين نحكيو معاك لما حالة والله موجوعين، وربي إن شاء الله يصبرك وإن شاء الله ربي يعطيك القوة، لكن هنا الحقيقة يعطيك الصحة. اليوم هذا الطلب الوحيد متاع الأم المسكينة اليوم، خليني ندفن ولدي. مدام المجال مفتوح، لعلها معناها يسمعوك اليوم ويتم تسليم إن شاء الله ولدك، وإن شاء الله ربي يرحمه وينعمه. يعيشك يعيشك ان شاء الله. يرحم والديك يعيشك. ربي يرحمه وان شاء الله ربي معاك. امين يا ربي. ونقعد نتبعوا في الحكاية. ان شاء الله. ان شاء الله. الله يرحمه. شكرا ليك، ربي يصبرك يا ناديه. يعيشك يا عايش اختي، عايش اختي، الى اللقاء. donc كما كنتوا تسمعوا الحقيقة ما فماش حتى اليوم معناها سبب باش يمنع ام باش تدفن ولدها. العباد مقطعه مندشه ما بين مهديه وسوسه من باب الانسانية. اليوم خلي المراة تدفن ولدها، خلي المراة تبرد شوية، ومن بعد فما تفاصيل اخرى وفما اكيد برشا حلول باش اليوم تنجم كان سبيطار عنده حق ياخذه. الحقيقة حكاية توجع القلب برشا، وان شاء الله ربي.